أقبل يوما رجل إلى عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يشتكي إليه عقوق ولده، فأمر عمر بإحضار الولد. فلما جاء الولد وإذا عمر غاضب من كثرة ما وصف الأب ولده من العقوق، وعمر غاضب، فوضع عمر يده على الدرة ليؤدب الولد، فقال له هذا الولد: يا أمير المؤمنين لا تعجل علي، أليس للولد حق على أبيه كما أن للأب حقا على ولده؟ قال عمر: بلى. قال: فما حقي على أبي؟ قال: 3. قال: ما هي؟ قال: أن يحسن اختيار أمك، وأن يسميك اسما حسنا، وأن يحفظك القرآن. فقال هذا الشاب: يا أمير المؤمنين والله ما فعل أبي شيئا من هذا، أما أمي فهي أمة خرقاء يعني في عقلها شيء، اشتراها من السوق بدرهمين، فبات معها ليلة فحملت بي، فلما ولدتني كره أني ولدت منها، يعني ما كان يود أن المرأة تحمل لكنها حملت فولدت، فسماني جعلا. الجعل هو الحشرة السوداء التي مثل الخنفساء التي تجدها في الصحراء، إذا وجدت غائط تأتي تدفعه بأنفها. طيب الأسماء بلاش، لما لم تسميه اسما حسنا؟ قال: فسماني جعلا، وكبرت وأنا أعير باسمي وأعير بأمي، ولم يحفظني من القرآن آية. فالتفت عمر بالدرة إلى الأب وقال: اذهب فقد سبقت ولدك إلى هذا العقوق. السؤال: هل بر الأبناء بآبائهم وصلاح الأبناء هل هو شيء يقذفه الله في قلوبهم فيصلحون، أم أنه لا بد أن نبذل نحن أمورا لأجل صلاحهم؟ ذكر الله تعالى أيضا في القرآن قصة نبي الله نوح عليه السلام، ولا يشك أحد في صلاح نوح عليه السلام ونبوته ورسالته وإمامته وعلمه، فهو نبي يأتيه الوحي من السماء، ولا نشك في حرصه على أولاده أيضا، وفي توازنه ما بين دعوته وما بين اهتمامه بأولاده. ومع ذلك ولد نوح لما جرت السفينة بنوح عليه السلام وبالمؤمنين معه يقول له: يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. والولد يرى الموت بعينيه ويرى الغرق ويسمع الصياح حوله، ويرى أباه في هذه السفينة مع قلة من المؤمنين. المفترض أن الولد حتى لو لم يصدق في إيمانه أن يأتي يبحث عن النجاة، ومع ذلك يعرض ويقول: سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال: لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم، وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. طيب هل قصر نوح عليه السلام في دعوة ولده؟ كلا. هل كان نوح عليه السلام لا يهتم بهذا الولد؟ كلا، إنما كان يبذل لهذا الولد من الحرص والدعوة والدعاء له الشيء الكثير بلا شك. لكن السؤال: لماذا بقي هذا الولد كافرا؟ هذا أيضا سنجيب عليه بإذن الله بعد قليل. وحدثني أحد الأفاضل أن عندهم طالبان في الثانوية من أصلح الطلاب، من أصلحهم دينا وتفوقا وأدبا وأخلاقا. يقول هذا المعلم: يقول فكنت أجزم في نفسي أن والد هذين الطالبين لعله من العلماء الكبار أو من العباد الكبار الذين لا تفتر ألسنتهم من الدعاء لأولادهم، أو ربما كان رجلا متخصصا في الأمور الاجتماعية والنفسية والتربوية. يقول: فلما صار عندنا في يوم من الأيام مجلس للآباء وحضر أبوهما، وإذا هو رجل بسيط في علمه وفي معلوماته وفي طريقة تربيته، وأولاده من أذكى وأصلح الناس. قال: فجلست معه جانبا وسألت هذا السؤال، قلت: عندنا أبناء ناس أساتذة في الجامعة ومتخصصين، ومع ذلك أبناؤك أصلح منهم، ما الذي تبذله لصلاحهم؟ ما هي الطرق التي تفعلها؟ فقال: والله أنا لا أعلم أني أبذل شيئا زائدا عما يبذله الناس،
وأنتم تروني يعني رجلا عاديا كما ترون، لكني لا أكف عن الدعاء لأولاد الجيران ولأولاد إخواني وأولاد زملائي بالصلاح، رجاء أن يقول الملك آمين ولك بمثل، آمين ولك بمثل. يقول أدعو لأولادي بلا شك، لكني أشرك معهم أولاد جيراني، يا رب أصلح ابن فلان واجعله قرة عين لوالديه، لأجل أن يقول الملك آمين ولك بمثل. يقول فأنا أرجو دعاء الملك واستجابة دعاء الملك بمثل هذا السبيل الذي أسلكه، آمين ولك بمثل. وأذكر أيضا أن رجلا كان عنده ولد يعني فاسد، وكل يوم الأب يتصل عليه إما من الشرطة وإما من يعني أشخاص آذى هذا الولد أبناءهم، وأتعب الأب تعبا شديدا، وبدأ هذا الولد يفسد في الحارة أيضا، فكل من ارتبط به بدأ يفسد كفساده. ويوم من الأيام ركب معه أحد أصدقاء هؤلاء الذين يعني أيضا هم مثله في خلقه وتقصيره، فوقع لهم حادث، وهذا الولد هو الذي يسوق السيارة، فتوفي ذلك الصديق وسجن هذا الولد، فأقبل إليه والد المتوفى يزوره في السجن بعد أسبوع أو أسبوعين من وفاة الولد. أقبل يزور هذا الشاب الفاسد، فلما سلم عليه في السجن بينهما الحاجز، ظن هذا الولد أن الأب سيلومه لما أفسدت ولدي ولما جعلته ولما سقت السيارة بأسلوب أصابكم حادث. يقول فلما جاء وإذا هذا الأب يقول لهذا الولد أنا جئت أشكرك أنك تسببت في قتل ولدي وفي راحتي منه، وقد سمعت أباك في العزاء يهنئني ويقول يا ليت ولدي مات مع ولدك ليتخلص منه. أعوذ بالله أن يصل العقوق والفساد بالولد إلى مرحلة يتمنى فيها الوالد وهو الشفيق الرحيم الحنون على أولاده أن يتمنى أن يموت أولاده. طيب ما هي الطرق التي يبذلها المرء لأجل صلاح أولاده؟ نحن نعلم أن الله تعالى يهدي من يشاء سبحانه، وأن صلاح المرء وزيادة إيمانه أنه أمر يأتيه من الله جل وعلا، لكن الله تعالى علمنا طرقا نصلح بها أولادنا، وذكر الله تعالى هذا أيضا عن الأنبياء. فزكريا عليه السلام يدعو ويقول رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. وذكر الله تعالى أيضا عن إبراهيم عليه السلام أنه دعا فقال رب هب لي من الصالحين، رب هب لي من الصالحين. وذلك أن زكريا عليه السلام تقدم به العمر ولم يرزق بأولاد، وإبراهيم عليه السلام تقدم به العمر ولم يرزق بأولاد، فذكر الله تعالى قصة نبي الله إبراهيم عليه السلام ونبي الله زكريا عليه السلام، وذكر دعاءهم أن يرزقهم الله تعالى أولادا صالحين، ليخبرنا أن الدعاء للأولاد من أهم وأعظم أسباب صلاح هؤلاء الذرية. ولذلك الأولاد نعمة، كما قال الله تعالى المال والبنون زينة الحياة الدنيا، ولو كثر مال المرء وملك مئات الملايين أو المليارات ولم يكن عنده أولاد ينفق عليهم من هذا المال، يفرح هذا الولد بهدية اشتراها له أبوه من هذا المال، أو يفرح يوما برؤية أحفاده ويرى أن هذا المال ينفق على هؤلاء الذرية، لا تجد أنه يستمتع بهذا المال، لأنه يقول طيب أنا جمعت هالمال وجمعته بعدين، هذا المال إنما أجمعه لينفق على ورثتي من إخوتي وأبنائهم وأخواتي، طيب أين ذريتي؟ ولذلك قال الله تعالى المال والبنون إذا اجتمع زينة الحياة الدنيا. فإذا صار للمرء أولاد كثر لكن ما عنده مال ينفقه عليهم لم تتم له زينة الحياة. هذا الولد مريض وليس عنده مال ليعالجه، وهذا الولد
يحتاج ثوبا وليس عنده مال ليشتري له الثوب، وهذا الولد يبكي أياما متواصلة يريد أن يشتري الشيء الفلاني وليس عند الأب مال لأجل أن يشتريه، وهذا الولد يبكي يريد طعاما وهذا يريد كذا، فلا تكتمل اللذة إلا بالمال والبنين، فسماها الله تعالى المال والبنون زينة الحياة الدنيا. تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر، وتكشف الضر، وتقبل التوبة، وتغفر الذنب العظيم، وتستر العيب الجسيم. سبحانك ربنا وبحمدك.